السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم، مرحبا بالمتابعين. خوتي العزاز، بغيت هذا الفيديو هذا تبارطاجيو إخوان أخوات كاملين، وتحية لكم كاملين وتنشكركم. راه درنا الخطر ديالنا بالمال على الكلمة، راه درنا الخطر ديالنا، ولكن شي منافقين شي ولاد الحرام اليوم غادي نخرج فيهم، غادي نخرج فيهم بين على الكلمة. والتحية للجوك، التحية للجوك وتحية لمراد ألوانكم، تحية لهم من هذا المنبر باش نبدا مع هاد التريكة ديال ولاد الحرام. كما كتشاهدوا إخواني أخواتي، الكذبة ديال رئيس الجمعية اللي هو كيسميوه رئيس الجمعية، ما هو ما رئيس الجمعية لا والو، وكذب الكذبة كبيرة يا المتابعين، كذب واحد الكذبة كبيرة كبيرة كبيرة. هذاك أم بنات ولا اش كيقولوا له، أن طلعوا الأخ ديالنا العزيز، طلعوا مباشرة، أن قال لك كيقول كيوضح هو، قال لك فلوس المحسنين اللي عطاوه المحسنين باش شرا له الحولي باش يديروا. هو كيقول بنفسه، هو كيقول لكم انا اللي شريت ام البنات العيد، ولكن الحمد لله ربي سبحانه وتعالى شوف كي تيخرج فيهم الشر يا ولاد الحرام يا التريكه المعوجه. عرفتي علاش سماكم؟ ما غاديش نسميوكم ان نتوما شوف لك حل الجلد، شوف لك حل الجلد. نتمنى ما يبارطاجيكش وتشوف واش تسكت ولا ما تسكتش. شوف هذاك الوجه ديال سميتو، الا تنسميك بالرجوله مالك انت؟ اش خاصك؟ خاصك اليدين، خاصكم الرجلين، اش خاصكم؟ واحد عنده الطوموبيل، عنده الحانوت، واحد ما عرفت اش كيدير، لباد المصاص ديالو قد الخلا. مالكم كيتسعوا؟ مالكم واش ضاركم؟ غير نتوما اللي ما عطات هادشي هذا، نتوما اللي دار لكم، انت اللي دار لك الصينية وبقى كيجمع لك تتنوب عليه. نتوما كلكم كتنوبوا عليكم، تتنوبوا عليه على وداش؟ على ود باش يبارطاجيكم. هادشي علاش نتوما التريكه ديال ولاد الحرام، نتوما ما عندكم لا ملا. ونتمنى هاد الفيديو هذا يوصل يبارطاجيو. شارك حل الوجه، راك حل الوجه، والله راه ماك راك عادي في ذاك الطريق، قسما بالله. انا كنت هذاك الهضرة اللي كنتي كتقول ان كنهضروا وكنحطوا بالمنطقي وكنتكلموا وكننتقلوا زعما حطوا حداك. نتوما كتنوبوا على المصلحة ديالكم باش يبارطاجيكم، باش المحسنين ديالو يجيو لعندكم. شوف الجمعاويه الغدار يا نصاب يا الكافر بالله اللي كيصور الناس والذنوب ديال مول الطبلة، هو هذا اللي تيهضر معاك. انا شاركتكم نتوما بثلاثة، نتوما منافقين. اجي لك حل الوجه. ياك داك النهار اللي كنا في مدينة فاس طلعتي للقهوة الفوق، ما كانش فيك هادشي هذا، ولكن دابا تتخرج من مور الودن، عرفتي ولا؟ تطرد من مور الودن. ونتمنى تجيبك شي ساعة، نتمنى تجيبك شي ساعة، راك غادي. ولكن دابا كنعطيك يعني واحد سميتو واحد التفكير، ونتمنى يحيد لكم ال partage الحلان د الفم اللي كيقولوا التيك توك ما التيك توك. اختك راه كاينه في التيك توك، باش نجيك من الاخر. كل واحد عنده اشنو، كل واحد كيقلب على راسو، ولكن ما تجيش وتدخل بداك لا واه في التيك توك، لا واه هذاك راه في التيك توك راجل، هذاك والله لا راجل وكيعاون الناس بدون تصوير. جوك تحياتي لك، ها كنعطيك موجور مراد الوانكم، ها موجور، ولكن ماشي بحال الجمعاوي ديالكم اللي هو خرج مول الطبلة اندوكابي هذا اللي كيهضر معاك. نتمنى غتردوا على اندوكابي هذا، ما تقدروش تردوا عليا. علاش؟ عرفتوا علاش؟ ما تقدروش تردوا عليا لا نتوما لا داك الجمعوي ديالكم الشفار نصاب. وانا كنقولها لكم وكنعاود نقولها لكم، راه نصب عليا، خرجني من الدار ولاحني انا ووليداتي. وسير الله ياخذ فيك الحق وياخذ فيهم الحق، حتى اللي كينوب عليه الله ياخذ فيه الحق حتى هو. حنا عندنا المصداقية وكنهضروا وكنتكلموا كما كتشوفوا كنتكلموا. راه في هذا الفيديو هذا نتمنى يتبارطاجا اخوان كاملين، تحية ليهم ويبارطاجيو القنوات. عرفتي شنو يجيكم مليح؟ handicapé ونستحق الدعم ونستحق كلشي، ولكن نتوما يا المعارضين في الخير، نتوما اللي كتعارضوا انسان، نتوما اللي بغيتو تاكلوها كاملة غير بوحدكم، لا نتوما لا داك الجمعوي ديالكم. وكتقولوا بنفسكم، وكيكذب على المتابع ديالو، كيكذب على بشحال ديال الناس كيتابعينو. ما عرفت اخوتي كي داير حتى طلع ديك القناة المليونيه، هذيك القناة اللي كيقول عندي قناة المليونيه، ما عرفتش كي داير ليها حتى طلعها. فهمتوا الربيعه ديال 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 الحمص، والربيعه ديال القربة، ولا الربيعه ديال ولاد الحرام. وسيروا الله ياخذ فيكم الحق. وسير شوف ال moustache ديال ال moustache ديال الزعتر. نقول لك واحد القضية، ال moustache ديال الزعتر، سير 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 تجري، انا عاونك ودار لك الصينية وعاونك وعاود عاونك. دابا كتنبح وكتقول للناس، كتعاير الناس ديال التيك توك، كتعاير الناس كذا، وكتحير سيدك بزاف عليك باش توصل له حتى طفر واحد. وتحيا كتعايروا بعض الاخوان ديالنا الرجال. انا كنفتخر بهم الرجال، ماشي بحالكم. والله العظيم انا راه كنقول لك واحد القضية، شوف الكحل خاصك تديها في سوق راسك. والتحيه للناس الصحراوه الكحل اللي بلا احترام والناس الزوينين. صحاوي الله واش تكون انت والمخالق في مدينة فاس. والتحيه للناس ديال فاس، ماشي بحالك انت. راه قدرت تشهد شهادة الزور، لا انت لا هذاك ال moustache ديال الزعتر. شنو نقول لكم واحد القضية، الجمعاوي نصاب وكذاب. هادشي باش كننابحكم، كنشوفكم راكم غاديين في مغالطات، راكم غالطين. ولكن نتمنى ما يبارطاجيكمش وتشوفوا واش غادي ديروا. راه كتمشيو كتلحسوا الكابا، الحاسين الكابا اللي كيشهدوا الشهادات الزور، وكيحسبوا راسهم كيناقشوا المواضيع، وكيحسبوا راسهم كيناقشوا الموضوع الحقيقية، وكتذكروا شي حاجة اسمها مثلا احنا راه تنعرفوا بيننا وبين الله، كتعرفوا بيننا وبينكم وبين الله. حتى الحاج، حتى هذاك النائب حتى هو كيحسب بينه وبين الله، حتى هو راه بينه وبين الله وكيخاف من الله. هو اللي كيعاون هذا الرئيس المفلس عندكم، هذا الرئيس الغدار، هذا الرئيس اللي كتقولوا رئيس الجمعية وعنده مال جمعية وعنده كذا وعنده كذا وعنده كذا، ما عنده حتى حاجة. شتي نقول لكم واحد القضية، نصح وتنتمنى وما الرجال وما الجوك والاخر، تحية لهم والجوكر باك، وتحية الناس الزوينين، الناس الطبيعيين، الناس الزوينين، ماشي بحالكم. راه الجمعاوي ديالكم والمتابعين والبقر علال، وراه الجمعاوي ديالكم داز على مول الطبلة وخرجوا من المنزل ديالو ولاحوا على برا handicapé، اولاد الحرام ديال التريكه ديال بوحمرون، فهمتيني؟ ونتمنى يجي سيدي عدي ويقولها انا مع مول الطبلة، والله العظيم حتى نوريك يا ودي الجمعاوي، نوريك النجوم، نوريهم لك في السماء. شتي هاد الجمعاويه الغداريه نصاب، والله تنديرك ضحكه، قسم بالله الا طلقت منك يا ودي يا الجمعاويه الغداريه المفلس، يا ولد الحرام يا الكفر بالله. انت غتلعب عليا، انت غتضحك على رجال handicapé وتضحك عليه وعنده وليدات صغار. ها هو handicapé اللي ضحكتي عليه كان في القريصه وخليتيه. والله العظيم الله يعطيني معاك 100,000 سنة نهبطو انا وياك. فين ما اش بغيتي، غير اش بغيتي، طلع جاوب على راسك. انا كنقول كجمعاوي ما تنوضناش الناس من هنا وتنوضنا ودير الناس اللي غادي يحاميو. شوف، حنا نحاميوك حتى لطول حياتنا، ما غاديش نسكتو، حيت انت غدار. بعدا نصبتي عليه ونصبتي على بزاف د الناس. واش هاد الناس اللي كيغوتو كاملين، واش انت لاباس؟ واش انت ça va pas؟ واش انت شنو؟ تكون انت في ملك الله كاع؟ انت غير و9 شهور، انا و9 شهور، الاخر و9 شهور، الاخر و9 شهور، والاخر و9 شهور. حنا باغيين الحق، باغيين المعقول، ولكن نتوما منافقين. سيروا يا المنافقين، الله ياخذ فيكم الحق كاملين. يلا اخوان، بارطاجيو هذا الفيديو هذا باش يوصل هذوك الربيعه ديال ولاد الحرام، الربيعه ديال ولاد الكلبات، الربيعه ديال الشمايت. والله ياخذ فيكم الحق، والله ياخذ فيكم الحق وياخذوا في الجمعاوي ديالكم الغدار والنصاب. فهمتوا؟ يا هذه ولا ما بغيتوش تفهموها، ايوا انا كنعطيها لكم. وهذا الفيديو نتمنى تبارطاجيوه عند الاخوان كاملين باش نوريكم مول الطبلة اللي ضحكتي عليها الجمعويه الغدار. هذا الفيديو غادي يجبد لك بزاف د الحوايج وهذا الدليل، ونحط لك الشهود اللي كانوا حاضرين، ونحط لك بزاف د الحوايج اللي كانوا حاضرين تما. فهمتوا؟ فهمتي؟ ايوا اسمع، اسمع الكحل، اسمع، دخل الفيديو تفرج، شوف ال moustache ديال الزعتر. دخل تفرج في الفيديو وتشوف الراجل handicapé كيفاش لاحو. انت اللي كتنوب عليه وانت اللي كتقول انا معاه، كلنا كلنا. دابا كلنا تشوف كلنا اش غادي يوقع لك في الاخر، غادي تشوف كلنا. الله الا التالي ديالكم يتتجروا كاملين. يلا السلام عليكم، تحية للجميع اخوان. tata بديعه partagez، التشتي partagez اخوان، partagez الاخوان، كلكم partagez هذا الفيديو هذا باش يسمعوا دوك اللي ناعسين. يا ما ربنا يفيقوا، يا ربي يهدوهم يفيقوا باش يكونوا اذكياء. يلا بالسلامة عليكم، تنتلاقاو في شي فيديو اخر.